في مقاطعة كورلابوغور في منطقة شينجيانغ ذاتية الحكم لقومية الإيغور تركستان الشرقية المحتلة من قبل الصين، هاجرت الفتاة القازاقية المسلمة خالات سمرخن البالغة من العمر 23 عاما إلى كازاخستان في ديسمبر 2009 للقيام بأعمال بين الصين وكازاخستان. وفي أكتوبر من العام الماضي قامت ببيع منزلها والعودة إلى وطنها، حيث تم إلقاء القبض عليها وسجنها فيما يسمى مراكز التأهيل والتعليم الثقافي. وأفرج عنها في 3 مارس من هذا العام، حيث قالت إن المركز الذي كانت تحتجز به يوجد به أكثر من 5700 سجين، وقد أجبرت على ارتداء دروع حديدية تزن أكثر من 20 كيلوغرام لمدة 3 إلى 12 ساعة في اليوم، حيث أن من لا يطيع ما يطلبه السجان يتم معاقبته بهذه الدروع، وأنه تم حقنها قسرا بأدوية لا تعلم ما هي. وأضافت إنه يتم إهانة السجناء من النساء المسلمات وقص شعورهم وتعريضهم لتعذيب جسدي ونفسي. وبعد الإفراج عنها من مسقط رأسها، وجدت أن جميع الرجال تقريبا قد ألقي القبض عليهم، ووجدت تأثر الناس بأفعال عرقية الهان، وأن التواصل أصبح باللغة الصينية، وأن السكان المحليين ليس لديهم معتقدات دينية ولا ثقافية. إنه شعور مؤلم. وعندما غادرت الصين تحت إشراف إدارة الأمن العام، تم احتجازها بسبب بيتها الخاص ومقتنياتها الشخصية و20,000 يوان كانت بحوزتها. كما هددت من قبل ضباط الأمن العام في حال نقل تجربتها الشخصية وما حصل معها من قبل الحكومة. في 27 من يونيو ناقش مجلس حقوق الإنسان التابع للأمم المتحدة قضية الإيغور، بحيث قدم رئيس مؤتمر الإيغور العالمي دولقون إيسا عرضا مفصلا لأزمة الإيغور في مجلس حقوق الإنسان 38 للأمم المتحدة. ووفقا للتقرير، لقد أعربت ألمانيا ودول أخرى عن قلقها إزاء أزمة الإيغور. وفي هذا الصدد قال الرئيس التنفيذي لمركز معلومات تركستان الشرقية عبد الجليل قرقاش إن الحكومة الشيوعية الصينية قامت بتغطية السياسات المدمرة التي تقوم بها في منطقة شينجيانغ، وعلى وجه التحديد ضد الإيغور في تركستان الشرقية، ولا يمكنها مرة أخرى خداع مجلس حقوق الإنسان بسبب الكمية الكبيرة من الأدلة والوقائع. كما دعا الرئيس التنفيذي لمركز معلومات تركستان الشرقية جميع المنظمات الدولية لفضح أقنعة الحكومة الشيوعية الصينية ودعم تركستان الشرقية. وفقا لتقرير صادر عن وكالة الأنباء الدولية في نيويورك في 27 من يونيو، بحسب تقرير نشرته منظمة العفو الدولية، أشرف قادة الجيش في ميانمار وكبار الضباط العسكريين بالهجوم على المسلمين في مدينة لوشينغيا. واتهمت منظمة العفو الدولية قادة الجيش بارتكاب جرائم ضد الإنسانية. وقدم مجلس الأمن التقرير إلى محكمة الجنايات الدولية التي فرضت حظرا شاملا على بيع الأسلحة لميانمار وفرض عقوبات اقتصادية على كبار الضباط العسكريين. من المقرر في 26 من مايو أن يبدأ الأمير ويليام زيارة إلى إسرائيل والأراضي الفلسطينية والاجتماع مع رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو والرئيس الفلسطيني محمود عباس في القدس ومدينة رام الله بالضفة الغربية. وهو أول عضو رسمي في العائلة المالكة البريطانية يزور فلسطين وإسرائيل. وفقا لليبوتش تايم في 27 من يونيو، أعلنت وكالة الفضاء اليابانية أن المسبار الياباني هايابوسا 2 الذي تم إطلاقه قبل 4 سنوات قد وصل إلى الكويكب المستهدف دراغون بالاس الذي يبعد 300 كيلومتر عن الأرض، بحيث من المتوقع هبوط المسبار على الكويكب وحفر عينات من الصخور والأتربة وإعادتها إلى الأرض في نهاية عام 2020. وهذا سيسمح للعلماء باستكشاف أسرار تكوين النظام الشمسي وأصل الحياة.